السلام عليكم اخوان. واحد المعلومة مهمة جدا للمبتدئين. انا هاد الفيديو هذا الناس المبتدئين يتصنتوا مزيان ويستافدوا، باش يستافدوا شوية في الصباغه، ماشي الواحد يبقى غير باغي يخدم يدوز النهار ويمشي في حالاته. بزاف ديال الدراري اخويا دابا ما بقاوش باغيين، ما باغيش يتعلموا كاع. اغلبية كاين اللي دافع فيزا، كاين اللي صافي عينو والهي في نابولي وساليرنو، تيتسناو عاد تخرج ليه ويمشي في حالاته. دي معاك الحرفة وما عرفتيش راسك انت واش غتمشي ولا ما تمشيش، صنت دي معاك الحرفة. الحرفة راه مزيانه، تنفعك لا هنا لا لهي، تنفعك. بزاف الدراري اصاحبي كيخدموا معانا ما خدام وصافي، تعطيه حك هو تيطلع وتبغى هادي بغى هادي شوية، هو بغى يتلاح، هو الديكور، هو الحاجة اللي كتبان لك في الحيط الاخرى بغى يخدمها هو. تخدم تعلم préparation راه هو المعلم، ماشي ال finition الاخر كاع. غادي نشوف انا السيد تيخدم فيروز، بغيت انا نخدم فيروز، تيخدم هاد الاخر هادي تيدير هاد الزواقه، بغيت نخدم انا ديك الزواقه. واخدم داكشي اللي قبل الزواقه بعدا، تعلمني عاد خدم الزواقه. ما علينا، حنا تنبغيو الانسان في سبيل الله، حنا كنديرو هادشي في سبيل الله. حنا راه اللي خدم معانا راه الدراري كيعرفونا، كنبغيو نحاولوا الدراري. اي واحد انا جا خدم معايا كان نيتي انني خصني يتعلم صافي، بحال هكا انا غادي. الدراري ملي تبغيو تخدم الباب، انا دابا غنهضر لكم على الباب، على الحديد بالخصوص بحالك، ماشي ال plat. ال plat نقدر الباب plat تقدر تقول ساهل، تبعو بال rouleau تدوز pinceau من جنب. اما هذا بحالك يعني غادي ندوز ال pinceau هو الاول. فين كاين المشكل؟ فين تتلقى انت باغي تخدم pinceau وباغي تطلعو في couche الاولى في الضربة ديال ال pinceau، يبان لك انت راه الحديد طلع صافي. ها ندوز انا ال pinceau، خصو ندوزو عامر باش يبان لي انا. لا، الا كان مثلا هاد اللون foncé بزاف، مثلا صت انا الباب فايت مصبوغ وبغيت نضربو بشي لون شوية خفيف ولا خف من هذاك، مثلا كان هو بالقهوة بغا نضربو انا بالباج، يعني غضربو deux couches. ما تبقاش تغلط في الصباغه باش تطلعو في couche وحده، راه ما يمكنش يطلع لك في couche وحده. غادي نضرب ال pinceau ونمسح، واخا يبان ليا داكشي مشرط نزقع عليه، تنبدا نضرب تاني بال rouleau. الا بقى داكشي مشرط تنعاودو. ما عمر الصباغه انها كطلع لك في couche وحده. والصباغه بصفة عامة كاملة اغلبية ما كايناش شي حاجة اللي كتطلع لك في couche وحده، اي حاجة كضربها deux couches trois couches عادة كتطلع بحال هكا غادية الصباغه كاملة. ال rouleau بغيت نضرب شي حاجة راه خصني نليسي، وبغيت ما طلعش نعاودو تينشف ونعاودو. اي حاجة كنضربها ونعاودها، نضربها ونعاودها حتى كتطلع باش تطلع finie. اما الا بغيتي تضربها نيشان هكا تضرب وتخلي ال rouleau عامر، راه غادي يخلي لك ال bouché. الحديد تا هو غادي دوز ال pinceau، بغيت نخليه تنغطس ال pinceau تنعمرها نغمسها مزيان وندوزها، تتبان ليا هو ملي تنفاوت شوية كيبدا هابط داكشي دموع. في الجناب تاني تنعمر، تيبان ليا بحال هذاك القند ديال الحرف ديال الحديد اللي تيكون الكادر مثلا، وبغيت ندخل ليه الصباغه تيدخل ليه هو، تيدخل بغا يعمرو نيشان. الصباغه راه ما كتعمرش تقامو، الصباغه راه غير كتصبغ، راه طوله خاصها دوز finie. الصباغه نعاود ندوز ال couche الاولى والثانية والثالثة حتى كطلع، تنضرب ونمشي ونخليه تينشف ونعاود. واش فهمتوا دابا بالخلاصه القول كامل؟ يعني الحديد الحيط اي حاجة نضربو داكشي، نمسح نفيني ونعاود ونعاود حتى كيطلع. وتعلموا الحرفة اللي تنفعكم اصاحبي. انا واحد مؤخرا كان خدام معايا راه غادي يسمعني دابا ويقدر يجاوبني ان شاء الله يسهل عليه، راه مشى للطاليان. انا كاع الدراري اللي خدموا معايا مشاو للطاليان، باقي عا انا دابا ان شاء الله سهل علينا. لا بغاتنا داك الارض راه نمشيو. خرجت لي الفيزا عاد بغا يتعلم هو كلشي، عاد باغي يتعلم، قال لك بغي l'enduit يعطيني هادي يعطيني هادي، اشنو صافي هو مشى لك الكار.